مزار العوج بغيت نشد نشير لها بكرسي حيت ضرباتني، وهي تجي الكرسي في ال commissaire. عرفتي ال commissaire هذاك الترفيق عطاني المسمنات، عرفتي على مسمنات كليتهم وسخونين، واحد المسمنات اقسم بالله تسخوني. كنقول لكم راه دوزت العذاب، كتعرفوا شنو هو العذاب الاليم؟ راه العذاب الاليم اللي دوزت تما. ايوا صافي، شنو درت؟ جلست في ديك الكوميساريه، بقيت جالس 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 جالس، كنت جلاسه تما مع عباد الله. انا نوريكم غير الفيديو، عافاكم العار، نوريكم غير الفيديو، خرب غير بالضحك. جلست في ديك الكوميساريه ما كيقيدوك، خلاوني حتى 12 حتى الوحدة الليل ولا الجوج، وهما كيسولوه. وفي الاخر صدق ولد 2010 ولا 11، وقال لي عنده 16 عام في الاول كذب عليا. في الاخر جو قال لك تعديتي لنا على ولدنا. قلت لها اختي ولدك سير دير له ال test، راه بحال بحالو. تقول لي تعديت لك على ولدك، هادشي اللي بقى لي تعديت لك على ولدك. كون كان الخوخ يداوي كون داوى راسو. نقد صافي، مشينا بقينا جالسين تما. قالوا لي انت اش كدير؟ انا قلت لهم جاي vacances. قالوا لي vacances، داروا فيا بحال هكا، طلعوا هبطوا فيا. قلت لهم انا دوزت امتحان، كنت راه دوزت sixième نجحت فيه. صافي قالوا لي vacances، الناس كيمشيو لطنجه ما كيجيوش لمراكش، راه عندنا الحرارة هنايا. فيا بحال هكا، طلعوا هبطوا فيا. قلت لهم انا دوزت امتحان، كنت راه دوزت sixième نجحت فيه. صافي قالوا لي vacances، الناس كيمشيو لطنجه ما كيجيوش لمراكش، راه عندنا الحرارة هنايا. هي تا نقص قال اش كدير هنايا؟ قلت له vacances، والله تا vacances. قال لي vacances وجالس بوحدك وما معكش امك ما معكش باك ما معك. قلت له الله يرحمه. قال لي والله يرحمه مسكين وسع عليه القبور. قال اش كدير هنايا وانت باقي قاصر؟ قلت له والو والله تا vacances. بقيت مني منك وهي تجي ديك البنت زعما صحاباتي زعما ادم ادم، لا ما ديوش لنا صاحبنا وما نعرف عشيرنا وداك الشيء. هو يدخل ويقول تي مقواده، يدير فيه بحال هكا. قال لها سكت هذيك بنت القواده. قلت له مقواده؟ قال لي ادم فهمت. قال واش هذه ما كتقود؟ قال لي راه ما قواده. عرفتو ندير بحال هكا. قلت لها كيفاش مقواده؟ عرفت ديك اللحظة كنحاول نستوعب ملي كيقول لها تي مقواده، هي كتشوف فيا بحال هكا. كنقول كيفاش تي مقواده؟ شرحوا لي، انا ما فهمت تلعب. انا ديك الوقيته كنبغي نستوعب وباغي نفهم. كيقول لها تي مقواده، نقف انا ما فهمت. كتقول لي انا ما نعرفش شنو، راه ما كيحملونيش البوليس، كيقولوا لي امي هكا، كون كنت هكا كون قودتني انا الاول ما نعرف شنو. قلت لها الله اعلم. انا بقيت جالس تما. في الاخر قالوا لي هادي راه بعد منها ولا راه مسحاره وكضرب الكارطه وكضرب وكضرب وكضرب. كانوا قالوا لي نديروا لك مخ الضبع ولا نديروا لك زغبه الفكرون اليابس ولا ما نعرفش كيقولوا لها ولا ذك الفار. نقص قالوا لي نديروا لك القبول اللي عرفتي ولي زهرك كهرس الحجر. لا زين هاد الزهر اللي عندنا الدول كاملة، انا خصني نبدل الكوكب، الكوكب الارضي، الكوكب الارضي ما بقاش قابل ليا، فهمتوني؟ اذا شنو كنقول؟ انا كنقول مع بالي ما لقيت ما ندير، والله ما لقيت ما ندير. فبقيت جالس في ديك الكوميساريه كنديك راسها، تمشيت بحالاتي ديك الدار. عاوتاني واحد النهار جات عند ديك البنت اللي قال لك ما قواده، جات عندي للدار، جات عندي للدار حيت كانت سافرت صاحبتها وكان اللي كانت ساكنة هي وياها كيخدموا مساكن مع بعضياتهم. جات عندي نعست انا، كنفيق كتفيق فيها مع المغرب كتغوت كتقول لي خرجني. خرجتها من الدار ما عرفتش علاش. مورا بيومين كتقول لي هذيك النهار ما بغيتش نقول لك شنو وقع، تخيل كنت كنغسل وجهي في الطواليت ويبان لي واحد مورايا.